مهدي، هم فد يوم اكو سياسي انت مجاملة ومنطيك فلوس؟ اي. ها. اي والله. عاشت ايدك. تسوي هي نوبات العيشة تطلب شلون لا؟ ايش قلت له جاملته؟ يعني يا بطل يا ابن العراق، ما تعرف بقلبي شنو. حلو. لا، شلون لا؟ حتى يمشيك بالخضر. مشيني. مشي. جيبه جيبه جيبه، مشيني.